السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم. جيت في هذا الفيديو باش نقول لكم اليوم أسعار الأورو في سكوار لنهار اليوم، وأسعار مجموعة من العملات الأجنبية مقابل الدينار الجزائري. 100 يوان صيني اليوم في السكوار يشروها عليك كي انت تبيعها لهم، يشروها عليك 320 ألف ويبيعوها لك 340 ألف. 100 فرنك سويسري يشروها عليك 3,020,000 ويبيعوها لك 3,050,000. 100 ريال سعودي يشروها عليك 610,000 ويبيعوها لك 630,000. 100 درهم إماراتي يشروها عليك 620,000 ويبيعوها لك 640,000. 100 ليرة تركية يشروها عليك 45,000 ويبيعوها لك 55,000. 100 دينار تونسي يشروها عليك 800,000 ويبيعوها لك 820,000. 100 دولار كندي يشروها عليك 1,680,000 ويبيعوها لك 1,700,000. 100 جنيه استرليني ولا ال pound يشروها عليك 3,080,000 ويبيعوها لك 3,100,000. 100 دولار يشروها عليك 2,330,000 ويبيعوها لك 2,360,000. 100 أورو يشروها عليك 2,750,000 ويبيعوها لك 2,780,000. هذه هي أسعار العملات الصعبة لنهار اليوم في السكوار. نتوما الا بعتو ولا شريتو كتبونا في les commentaires بشحال شريتو ولا بشحال بعتو، خصوصا الاورو او الجنيه الاسترليني. هادو اكثر عملات يتباعوا ويتشراو في السكوار ويتداولوا عند الجزائريين ويسحقوهم الجزائريين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش القلب الاحمر وال commentaire والحفظ الفيديو باش كل يوم وبارطاجوا الفيديو ال share، يعني باش كل يوم نحط لكم هاد الاخبار، لانني في ايامات مانيش نحط لكم على الاورو انه ما كاش تغييرات بزاف. اللي صرا شوية انخفاض طفيف، sinon تقريبا راهو يوميا بنفس الاسعار. وفي اليوتيوب ما تنساوش like، commentaire، partage، وشكرا على المشاهدة والى اللقاء.